Surtout هاد الوصفة البنات، اللي ما دارتهاش ضيعت نص عمرها. عرفتو خطيرة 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 خطيره. تديوش على ظهري، راني نقيت الرمان ودابا راني دايرها شي حاجة top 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 ديال ال top. شاركتها معكم في live على اليوتيوب. اللي ما شافتش الفيديو دخل en direct ديال القناه، يعني live مباشر، الفيديوهات ديال المباشر على القناه، وهي غادي تلقاها. شي حاجة يا البنات روعه، راني درتها مع البنات وطرحوا عليا الاسئلة وجاوبتهم في ال live. جاتني فكرة هكا، قلت علاش لا ما نبقاش ندير لايفات، يعني ندير وصفاتي مباشرة مع المتتبعات ويشوفوني كيفاش كنحضر الوصفات ديالي مباشرة بلا مونتاج بلا والو. يعني هاد المكونات، الحاجة اللي غتطحن طحنتها قدامهم، خلطتها قدامهم، قديتها قدامهم، كلشي درتو قدام المتتبعات ديالي. donc اللي عجبته الفكرة انني نبقى ندير الوصفات على المباشر يخليها لي هنا في التعليق ويقول لي راها فكرة زوينه. واللي بغى هاد الوصفة يمشي لقناه سناء الحفيظ او يمشي للفيديوهات المباشره، يعني المباشر ديال القناه، وغادي يلقاها بالتفاصيل، التفاصيل الممله ديالها ولاش كتصلاح وكيفاش انكم ممكن كذلك تحتفظوا بها لمدة طويلة في الثلاجه. donc واللي عجبته الفكرة ديال انني نبقى ندير لايفات على المباشر بالوصفات ديالي يخليها لي هنايا في التعاليق. وكذلك اللي بغات تلتحق بالتيك توك اللي هو سناء الحفيظ، حتى هو ان شاء الله نبقاو نديرو فيه اللايفات الا عجبتكم الفكره. المهم مواقع اخرى اقترحوا عليا نتوما، قولوا لي الافكار كيفاش جاتكم ديالي، لان القناة ديالي وديالكم ماشي ديالي بوحدي. ما تنساوش ديروا like البنات، راكم كتنساوه، والتعليق راه ما يدي منكم ما يجيب، واخا غير دعيوه زوينة منكم. فانا غادي نكون ممتنة لكم اكيد، وشكرا لكم بزاف. وش غنقول لكم، اللي ما دارتهاش ضيعت النص في حياتها.